اخلط معلقتين من زيت الزيتون و6 حبات من القرنفل، وضعهم في هذا المكان قبل النوم لمدة 7 أيام، وشاهد ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول. مفاجأة مذهلة ستغير حياتك. وإذا كنت تعاني من آلام شديدة في الرأس أو مشكلات في المعدة والقلب والكبد، أو كنت تعاني من مرض السكري خصوصا من النوع الثاني، أو التهابات في المفاصل أو هشاشة العظام، فشاهد هذا الفيديو للنهاية، وفضلا وليس أمرا صلي على النبي وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو زيت الزيتون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. زيت الزيتون من الزيوت التي تستخدم منذ عصور قديمة، كما تدخل في العلاجات الطبيعية، ويمكن استخدامها للكبار والأطفال سواء بشكل موضعي أو تناولها، وهو مفيد في حالات الإصابة بالصداع النصفي أو لعلاج الإمساك أو للتخلص من الالتهابات الجلدية. فالقرنفل وزيت الزيتون عند مزجهما يستخدمان في علاج التهاب الأذن الوسطى، ويستخدمان لمعالجة اليرقان والتخلص من الغازات المعوية وانتفاخ البطن. تابعوا معنا حتى تتعرفوا أكثر عن أهمية زيت الزيتون والقرنفل. أولاً، يحد من ارتفاع الكوليسترول ويتخلص من السمنة. يساعد كل من زيت الزيتون والقرنفل على التقليل من ارتفاع مستوى الكوليسترول الضار، كما يقلل من فرصة تعرضهم للإصابة بمشكلة السمنة. يحتوي كل منهما على مركب بيتا سيتوستيرول الذي يمنع امتصاص الكوليسترول بصورة جزئية من الأمعاء الدقيقة، كما أنه يساعد على امتصاص أيونات الكالسيوم والمغنيسيوم والحديد. يعالج الإمساك، مفيد في حالة الإصابة بالإمساك، فهو يعتبر ملين طبيعي للأمعاء، ويساعدان على الهضم بشكل أسرع. لذلك ينصح باستخدام هذا الخليط لأنه جيد في علاج الإمساك. يعالج ويسكن آلام الفم والأسنان، يعمل على تقوية اللثة ويمنع من الإصابة بالغثيان والقيء، ويمكن استخدامه كمسكن طبيعي للأسنان، وهو يحمي الجسم من السموم ويسهل عملية الهضم. مطهر طبيعي ومخدر للآلام والقروح. يعالج ألم الرأس الشديد، وهو فاتح جيد للشهية ويقوي الجسم بصورة عامة. يحافظ على صحة العظام عند الأشخاص الذين يعانون من لين العظام. يعالج الأمراض المختلفة، يخفف الحمى ويطهر ويعقم المعدة، وهو مدر للبول للأشخاص الذين يعانون من الاحتباس. يقوي المعدة والقلب والكبد ويحمي الدماغ. يستعمل في علاج السل والروماتيزم. يعتبر غني بمضادات الأكسدة التي تساعد على حماية الجسم من الإصابة بالأمراض الخطيرة المرتبطة بالقلب أو الكلى، ويطرد السموم من الكبد. يعالج الربو ومشاكل الجهاز التنفسي. يمكن استخدامه من أجل التخلص من الجراثيم الموجودة في الجسم، ومن أجل علاج نزلات البرد والأمراض المتعلقة بالجهاز التنفسي. يمكن تقديمه للأشخاص الذين يعانون من الربو، لأنه يخفف من هذه المشكلة ومن خطر الإصابة بحساسية الأنف، كما يخفف من مشكلة الربو، فهو يحمي أيضا من ضيق التنفس. يعتبر طارد طبيعي للبلغم الموجود في الحلق. والآن سنقدم إليكم طريقة تحضير وصفة القرنفل مع زيت الزيتون. المكونات: 6 حبات من القرنفل، كوب ماء ساخن، ملعقتين من زيت الزيتون. طريقة التحضير: يتم نقع حبات القرنفل في كوب الماء الساخن وتغطية الكوب جيدا لمدة 10 دقائق، ثم نرفع الغطاء من على الكوب ونصفي منه حبات القرنفل. يمزج ملعقتين زيت الزيتون مع منقوع القرنفل في الماء، ويمكنك وضع ملعقة من العسل للتحلية، ويتم شربه قبل النوم بنصف ساعة. ويفضل تناول هذا المزيج مرتين في الأسبوع، ولا يتم تكرارها أكثر من أسبوعين متتاليين. إن القرنفل من الأعشاب العطرية المهمة التي تساعد في علاج أمراض عديدة، وعادة يضاف إلى الشاي وبعض الأطعمة، إلا أن مضغه جيدا قبل النوم أو في الصباح الباكر على الريق، وذلك لأن مضغ القرنفل وتحمل مذاقه الحار قليلا قبل النوم يساعد على الاستفادة الكاملة من القرنفل. وكما يفضل أيضا الكثير من الأشخاص تغيير رائحة نفسهم الصباحي بمضغ حبة من القرنفل التي تمنحهم رائحة زكية ونفسا منعشا، لكن تأثيرها تعدى ذلك بكثير وشمل الجسم بأكمله. فما هي تأثيرات مضغ مسمار من القرنفل قبل النوم أو على الريق؟ وهل له فوائد على صحة الجسم؟ تحتوي حبات القرنفل على قيمة غذائية مهمة، أبرزها الألياف والفيتامينات والمعادن كالحديد والأملاح المعدنية كالبوتاسيوم والمغنيسيوم والصوديوم، ومجموعة من المركبات المهمة للصحة كمضادات الأكسدة
الأكسدة. تختلف طرق تناول القرنفل سواء على شكل مسحوق أو مغلي أو حتى مضغ حباته القوية الطعم والرائحة، وهذا ما سنتحدث عنه في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. فوائد مضغ مسمار واحد من القرنفل قبل النوم أو على الريق. عندما يتعلق الأمر بأوجاع الأسنان، يعمل القرنفل كعلاج طبيعي جيد، وذلك لاحتوائه على خصائص مضادة للالتهابات ومسكنة، وتساعد على تقليل التورم حول الأسنان المصابة وتخفيف الألم. بالإضافة إلى ذلك، يعمل كمطهر ليساعد على مكافحة العدوى في المنطقة المصابة ومنعها من الانتشار. القرنفل مفيد جدا في التخلص من رائحة الفم الكريهة، فهو يقتل البكتيريا التي تسبب هذه المشكلة. بالإضافة إلى ذلك، يساعد على تنظيف البكتيريا والمواد المتحللة من اللسان والجزء العلوي من الحلق، ولديه الصفات العطرية القوية التي تساعد أيضا في مكافحة رائحة الفم الكريهة. ببساطة، يمكنك مضغ القرنفل وبلطف لبضعة دقائق وستزول رائحة الفم الكريهة بسرعة. يساعد القرنفل على تهدئة الأعصاب والتخلص من التوتر النفسي والضغط العصبي الذي يسبب القلق للكثير من الأشخاص، ويساعد الكثيرون في تحسين الحالة المزاجية، وهو من أكثر العلاجات للتخلص من الاكتئاب وتحسين الحالة النفسية. يساعد القرنفل على التخلص من الفيروسات والبكتيريا التي تصيب الجسم، وذلك لأنه يحتوي على كميات كبيرة من مضادات الأكسدة والتي تساعد في تخلص الجسم أيضا من السموم. إن المركبات المفيدة في القرنفل تساعد في تعزيز صحة الكبد. قد يكون مركب الأوجينول مفيدا بشكل خاص للكبد، حيث يقلل من الالتهاب ويقلل من الإجهاد التأكسدي. المركبات الموجودة في القرنفل تساعد في الحفاظ على نسبة السكر في الدم تحت السيطرة، حيث تبين أن القرنفل يساعد على زيادة امتصاص السكر من الدم إلى الخلايا وزيادة إفراز الأنسولين وتحسين وظيفة الخلايا التي تنتج الأنسولين. يعتبر القرنفل من أهم المواد الطبيعية التي تساعد على مد الجسم بالطاقة والنشاط، وهو خير منشط للدورة الدموية وضبط معدل ضغط الدم. أيضا يساعد القرنفل على تنشيط الذاكرة والوقاية من الأمراض التي تصيب الدماغ، والتي من أشهرها مرض الزهايمر. يساعد القرنفل في القضاء على الغثيان والقيء بسهولة وفعالية بسبب خصائصه العطرية والمهدئة. ستتخلص من السموم التي تتمركز في الجهاز الهضمي، ونظرا لخصائص القرنفل الكثيرة فهو طارد للريح ومانع لتكوين الغازات ومخفف لانتفاخ البطن، ويساعد على تعزيز عملية الهضم من خلال تعزيز إنتاج الإنزيمات الموجودة في الجهاز الهضمي، كما يساعد أيضا في استرخاء البطانة الناعمة في الجهاز الهضمي، وبالتالي يخفض من القيء والإسهال والغازات المعوية والتهيج وآلام المعدة. نظرا لخصائصه المضادة للالتهابات والمسكنات، يمكن القرنفل التقليل من الالتهاب وتخفيف آلام المفاصل والعضلات، كونه غني بالكالسيوم والأحماض الدهنية أوميجا 3 والحديد، ويحسن أيضا من قوة المفاصل والعظام. القرنفل فعال جدا للجهاز التنفسي، فهو مضاد للجراثيم وله خصائص مضادة للالتهابات، ويمكن استخدامه لعلاج نزلات البرد وانسداد الأنف والتهاب الحلق والالتهابات الفيروسية مثل الربو والسل والتهاب الشعب الهوائية وحتى الجيوب الأنفية. وجد أن الأجينول الموجود في القرنفل له خصائص مضادة للسرطان، حيث أنه يعزز بشكل فعال موت الخلايا السرطانية في عنق الرحم. إذا كان لديك صداع بسبب التوتر أو الصداع النصفي أو البرد، القرنفل يساعد في التخلص منه بسرعة بسبب احتوائه على خصائص تخفف من الألم ومضادة للالتهابات. بالإضافة إلى ذلك، فإن خصائص التبريد وتأثيره المهدئ يساعد في تخفيف الألم. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.